تابعوا لي هذه الوصفه، احسن وصفه في العالم للضعف والفشل وتخليك بحال السبع. شوف اش غدير. كنحتاجوا لواحد الفص ديال الثومه، كركوبه ديال الثومه كاملة، تنقيوها بحال هذا الشكل، كنديروها في قرعه بحال هذا الشكل وكنعمروا عليها بالعسل. من بعد ما كنعمروها بالعسل كنسدوا عليها وكنخلوها واحد 20 يوم حتى ل 25 يوم مع العسل بوحدهم، حتى كتخمر ديك الثومه مع العسل. الا بغينا تعطينا القوة ونولوا بحال الخيل ونضرب الاول والثاني مع المدام، كنحتاج كاس تاع الماء سخون، كندير فيه معلقه ديال القهوة سريعة الذوبان بحال هذا الشكل هذا. كنرجع لديك الثومه اللي رقدت 25 يوم حتى 30 يوم، كنهز منها حبه مع معلقه ديال العسل وكنديرها في هذاك مع القهوة بحال هذا الشكل هذا كيف ما كتشوفوا ان شاء الله. ومن بعد غنجيب واحد الحامضه، حامضه بحال هذا الشكل هذا، كنقطعها وكنقطعها على ديك، كنعصرها على هذيك القهوة اللي درت مع العسل والثومه اللي كتعطينا القوة ديال الحصان. فياغرا في البيت ديالك، في المنزل ديالك، غتبرع انت والمدام وتولي بحال السبع. اللي بغى شي حاجة يتصل بينا، قيد النمرة 06 96 56 48 91. ها ديال الطول، ها ديال الضعف. تحياتي لكم، السلام عليكم.